احنا السلام مش كله ندلينا إلا مش كله مس فيدرال منجلس أو سمع غيرنا لنا تسمع بريتوريا تقصده بلا ناس تمام السلام كتسكرنا لنا فرارنا لنا توجه تناي مخته ما جنوسايد وجه مش حد وجن يكون النير والعدتاتون ولا جن مش عدتاتنا إحنا أنا بقى تزارخي ولا مسمع مس قست إثيوبيا خوينا مس لازم أصلا ماله قرابتنا خاجني ون عدي هنا يوم عادة السلام قنص سيترفدنا تحلف قنص نيرو نصوب أقوى تعالى سرعة له بسرعة كله نسخم زلوا غيرنا حزقن نقول زين أوكي حزقن سلامي ندلي نحوي ندلي قدرنا نتذكر ندلي لعله كله جن حزبنا كنا بوتي أتناني نزل نمر بوتي سيتملسين نزل أو كم عين كنا هاد يترف مسمولو عم خاون كنا تقيد له حزن نزلنا سلام مش كله ولا ينفرارم كمتنا يسمى الناس بريتوريا مش كله جن سلام ندلي ناينا نفليد مش كله بس إيرتراون حاويس كامله زي نفس كأس تغير منهم نقدر يلا إيرتران إثيوبيانون سلامي زدلي ناو قتشتين ناو جلاز بحال إحنا نأمنت إنه إحنا يندقفن قتشت بحال قتشت بحال يندقفن بسلام بدبلوماسية من قدز سأقمت لي وفتح له قلنا بينا ما يكونن أنا ونزلك نقرون فلاز خونون نحنا كم زعيد نقر كله يندلي إحنا قلنا يكونن نأثران إثيوبيان يا مرحلة اللون سلامي ناقندلي ولا نأتو ملأتنا سلامي أزغل الجزاء السنوات كاي أنت عدي حدا فاكا يبلينا بالكام سنة تجرن سخانة زوت جزء خافاكا خاسف تقبرون يركا الزغير جاماسي إنان سخاها ما كاين كايركا أعتبر زردحان دي عندهم كحتار من دلها شجرا لك دي كلينا ودقما فاكا سيف جيرنا ينزلون كالب مجازء أنا يكون نزي ስለ ቅድስት ኪዳነ ምሕረት ብዬ ለምናችኋለሁ ይህንን ቪዲዮ በጭራሽ እንዳታሳልፉት ለመላው ኦርቶዶክሳውያን ይህንን ቪዲዮ ሼር ያረጋችሁልኝ እንድታደርሱልኝ በእናታችን በቅድስት ኪዳነ ምሕረት ስም ለምናችኋለሁ አሁን የምገኘው ከአዲስ አበባ 680 ኪሎ ሜትር ላይ የምትገኘው በመቂት ወረዳ ስር የምትገኘው የእናታችን የቅድስት ኪዳነ ምሕረት ቤተክርስቲያን በልዩ ስሟ ሳጃት ቅድስት ኪዳነ ምሕረት የምትባለው ስፍራ ነው ይህች ቤተክርስቲያን ከዚህ በፊት በተደጋጋሚ ቪዲዮ ሰርተንላችኋል አሁንም ደግሞ እንደምትመለከቱት በእናንተ በደጋግ ኦርቶዶክሳን ድጋፍ መሰረት እዚህ ደረጃ ላይ ደርሷል ከጀርባዬ